بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. لي يقولها رب العالمين سبحانه وتعالى جل في علاه. هذا الشهر الذي هو موسم الخيرات وموسم السباق إلى الطاعات، تجتمع فيه أصول الطاعات من الصلاة والصيام والزكاة والاعتكاف والإقبال على الله جل وعلا. هنيئا لمن اغتنم هذا الموسم فيما يعود عليه بالنجاة في الدنيا والآخرة. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. التقوى هي جماع الخيرات، هي التي يحصل بها الإنسان هذه الفضائل العظيمة، وفيها ليلة القدر التي هي الفوز في الدنيا والآخرة. نسأل الله أن يبلغنا رمضان وأن يجعلنا من عباده الذين فازوا في رمضان.